عندنا الحبيبه ساكنين هنا يطلقنا يدنا من الكراه، احنا عظيمين ما عندناش من دي خلصنا الكراه، كبرنا المراه والراجل كبيرين عالم بين الله، احنا حاضرين كاملين طلقنا الكراه من يدنا، جينا الارض سيدنا الله ينصروا يرفدنا الحبيب، ما الا ما رفدنا سيدنا ما عندنا شكون، الله ينصر الاسره الالويه كامله الحبيبه تنوب على الشعب ديالا، ها حنا مسيبين جو قلبنا وحرقنا، حرقوا لي يا اللي ما خلاو لي شي وقت بدلات على طاري، ما خلاو لي غير حقي بالله اللي غطيني الدراويش معاهم، انا نبات مكمسه معاهم اللي غير شي غطيني من هنا شي من هنا بالقصر، والميكان غير الزبانه جماعة الكاغيط ونهبط ما ناكل، مش خانس مريطه صحيحه، اللهم لك الحمد يا ربي. انا الوراق ديالي ضاعوا لي تحرقوا لي في هذيك، وانا كنمشي نتعالج في الرباط، ما بقيت دابا ني سكنه. الوراق لا عايش لي هوية، أنا بلا لون بلا هوية، حتى الوراق ديالي ضاعوني ما عندي حتى باش نعدلو، شحال السكن الآخرين ما عندش فين عدلو، أنا كنكون غير هنايا، حرقوا لي الحوايج عندي ثلاثة الأيام، الأولى عندي 16 سنة، العايلة عندها 14، العايلة عندو 3 سنين، باقي ما دخلش فيها. بقوا كيصدموا علينا، بقوا حرقونا، حرقونا قشي وعاق، حرقونا كل شيء، الغطا ما كنتغطاش، كنبيتو هنايا كاملين، الحمد لله الله يرسل سيدنا، حرقونا الحوايج، تكربوا حرقوا، عندي جوج، تكرفسوا علينا، رمونا الحوايج ديالنا في العافية، والعائلة رمتها ما يجبروها لي، كيبرموها لي في العافية واش جريتو هيدا، وطحت مع بنتي قدام العافية، والراجل عندي عامل عملية لا غنقوم من هنايا. ما كيخدم ما كيردم غا قاسي تا واحد ما كاينش كاينش القايد كيهضر معنا كاينش المخزن كيتكرفص علينا الجوع الجوع والنوح الجوع حنا قاسين فيه الجوع حنا قاسين فيه في السمرة كنباتو في السمرة كنقيلوه في القايدة الرجال كيشبروهم كيدخلوا مصطفيكات كيشبعوا فيهم داق الرجال حنا اش غنعملوا حنايا كيضربونا بالهراوات كيجريو علينا كيقولنا مشيو بحالكم على الطريق مشيو كيجريو علينا كيهبطونا شي على الطريق هذه كيهبطونا كيقولنا مشيو بحالكم ما عندنا ما نعملوا لكم فيكم انتم مشيو العواول الموالد ديالهم مرة فكية ليكوش حرقوها لا فكية ليكوش باش عصروا الولاده ما عندهمش الخبز كلشي كيسيبوا من القرايه ما بقاش حتى واحد ما كيقرا فيهم شحال لينا ولادي ما بقاو كيقراو شحال العواول مرضين المهم ضايعين بصح فاش غنقول لك ضايعين بولادنا بحنايا وبكلشي ما كنعرف شي حتى نهضر معاهم كيتكرفزوا عليا و عاش الملك محمد السادس باب راسوس عاش الملك وعاش محمد السادس باب راسوس